اليوم جينا لكازا باش ندورو فيه هاد السلعه اللي كنديرو. الحمد لله كاين واحد الاقبال بزاف والناس كيشجعوني هنا في كازا وكيقول لي فين كاين فين ساكن فين عطينا كارت فيزيت ديالك. والحمد لله وعندنا الدراري اربعه الدراري الاخوه دري في اكادير وكنشاركوا في المعارض في الزازات في كلميم في ميرلاف حتى في وكلو في اكادير في اي بلاصه فيما كان المعرض كنشاركوا فيه حنا كشباب. والحمد لله وبغينا هاد السلعه ديالنا باش تطور ان شاء الله هاد الصناعه التقليديه وكما عندنا التعاونيه والغرفه باش حتى نقدموه في اي بلاصه في المغرب ولا خارج المغرب ان شاء الله غنديو لاوروبا ان شاء الله بحول الله. هاد السلعه كنجيبوها في عمالات افني جهات كلميم واتنون في كتشجعنا الصناعه التقليديه اللي جهات كلميم واتنون اللي عاونتنا درنا التعاونيه وكتعيط لنا في المعرض كنبيع بائع متجول وكنديروا الجمله وعندنا التعاونيه وكما قلت لك فيما كنت كنبيعوا الجمله اللي بغى الجمله كيعيطوا لها كيعطيو لها السلعه ديال الجمله وكنديروا بائع متجول فيما كنت كنمشيو كنبيعوا فيه. اثمنا الجمله كنبيعوا ب 65 درهم اللي بغى الجمله والقضيه التسقيط كنبيعوه ب 90 درهم لان تسقيط واحد البياسه كتجيك شويه اما راه كاين الدراري كيبيعوا هذه ب 120 درهم وهذه راه باينه الجلد مخيطه وهذه ديال ميشلان اما راه فيهم العاديين هذه راه البنو ديال ميشلان والخياطه ومخدومه مزيان اما راه كاين فيه العاديات كاينين ديال 800 كاين 1000 ريال 60 درهم على حساب الخدمه كاين كاع حتى 5000 ريال واني قليل البيع ديالهم هذوك معروفين بزاف في تفرو ديال 5000 6000 على حساب كاين ديال العقيق كاين فيه اللوينات ديالو فيه الشكل فيه كل شيء كل شيء كلشي العرب الشلاح الصحراوي كيلبسوا دابا هذه كلشي لاموند كيلبسوه مع السروال الجيد كيلبسوه مع الجلابه مع اللحاف كيلبسوه مع اي لبسه ماشي زعما تلبسها مع الحوايج ديال الصناعه التقليديه لا كيلبسوا كلشي كيلبسوه دابا مع السروال الجيد كيلبسوا مع اي لبسه هذه 100% مصنوعه باليد بالصناعه التقليديه اللي كنجيبوه ماشي زعما كنبيعوا شي حاجه العاديه حنا كنجيبو لهم السلعه مليح ومخيطه وكلشي اما راه كاينين فيه العاديين كاينين اللي صابوا ب 800 كاينين فيه على حساب حنا كنجيبو لهم السلعه باش الناس يعرفوا اش كتبيع ماشي تبيع لهم شي حاجه نيت هذه كنبيعهم الحمد لله السلعه نقيه فكنتمناو من الشباب ديال اي ترخاء باش يحافظوا على الصناعه التقليديه كيولوا شي حوايج ديال الصناعه التقليديه باش يحافظوا عليها.